السلام عليكم الاصدقاء، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم غنهضروا على واحد ال panel ديال الصوت من شركة اوداكس اللي كيجي راكب على هذا الشكل، كيعطي بزاف ديال الامكانيات باش توصل الصوت ديالك للنظام الصوتي ديال القاعة ولا المكتب ولا حتى المسجد ولا المدرسه. اول حاجة كنلاحظوا في هذا ال panel هي مدخل ديال الميكرو DMX كيتسمى، واللي فيه connecteur XLR من شركة نوتريك، وهذا النوع معروف بالجودة ديالو في الصوت، كيستعملوه المحترفين. كاين هذا الرمز ديال بلوتوث، وهذا الشيء كيعني انك تقدر توصل الصوت ديالك لاسلكيا بلا كابلات، غير تربط التليفون ولا الجهاز ديالك مع ال panel كتبدا تشتغل الموسيقى. وكذلك يمكن لك دير هذا الكابل هذا وتخدمه في التليفون وتطلق الموسيقى ديالك، وهنا كتحكم في الصوت، بغيتي تجهد، بغيتي تنقص. هنا فيه صوت رائع زوين بزاف. هاد ال panel كيعاونك بزاف في تنظيم الصوت، خصوصا في الاماكن اللي كتحتاج جوده ومرونه بحال القاعات، الاجتماعات ولا حتى في العروض. اذا عجبكم الشرح ما تنساوش ديروا like وتخليو تعليق وتشاركوا الفيديو مع الناس اللي مهتمين بالصوتيات. شكرا على المتابعه، الى فيديو جديد ان شاء الله.